اهلا البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. واليوم جيتكم من déménagement تاع la chambre تاع les filles اللي كنت déjà قلت لكم بلي ان شاء الله راني حنبدلها لهم et tout، mais vu que ما كانش عندي الوقت وما كنتش نحوس، ما نكذبش عليكم، وفي نفس الوقت كنت حابة حاجة يعني شابه. هذه هي، وعندي toujours انا طبيعة، شكون اللي كيما انا تعطي لولادها هما اللي يخيروا. انا وحده خليت نورهان هي تخير الموديل، هي تخير la couleur، يعني vu que هما اللي حيرقدوا فيها ماشي انا اللي نخير، كيما حوايجهم كيما ال meuble ديالهم. toujours نحب les enfants نعطي لهم رايهم، هما اللي يعني يخيروا حاجة يحبوها. كيما راكم تشوفوا هذه اللي كانت ال chambre تاع البنات. هنا كنت نرفد نرمي، كي نقول لكم هاد السمانه واش رميت يا البنات، واش رميت، راسكم يحبس. لو كان كنت نفيلمي لكم détail ب détail اقسم بالله غير تشوكاو. هنا بديت نفرز، بديت نطم، نحيت هذوك les deux lits vu que خلاص c'est bon ليكيديتهم، يعني c'est bon كانوا حيروحوا normalement c'était اليوم يجوا يدوهم. غارديت juste هذاك اللي كان يجي tiroir من التحت parce que عندي زوج مطارح تاع 70، قلت au moins نربح الوقت، نربح يعني بلاصة نحط فيهم باش ما يقعدوش مطاح مرميين في الارض. وهنايا كانوا جاو باش يبداو يمونطيو لي يعني في يعني les lits تاع البنات والولد. alors واش درت باش نربح شوية الوقت، وجدت غير الطعام مع الخفوفي برك، هذا ما كان، vu que كانوا هنايا الرجال، يعني كانوا هنا تقريبا وقي 4 هكذاك، معناتها ما كاش كيفاش تبوجي راكم تعرفوا. وهنا بعد ما نقيتها شوفوا سيقتها، كما راكم تشوفوا la chambre نقيتها سيقتها حكيتها كامل، يعني هي كانت نقية d'origine وما كانش عندي بزاف من زوقتها et tout، معناتها زدت نقيت غير bien هكذا la dalle de sol كما راكم تشوفوها تبريي، رميت كاع الدوزه اللي ما نسحقهمش، حاجة اللي شفت روحي même جديدة ما اوتيليزيتهاش، ما نكذبش عليكم ولا غير قطعت ورميت رميت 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 كما قال واش كان رافد هم قلبي، صدقوني والله يا البنات وسخن فيا الدم وليت حكمه الشكاير، شفتو كي يسخن فيكم الدم وتولوا ترموا هكذايا، انا هكذاك صاري لي. وبديت لهم بحاجة جديدة وان شاء الله يا ربي فالخير عليهم. و toujours نقول انايا كيما قالت لي نورهان، قالت لي la chambre تاعنا قديمة راحت، دوكاتيك نبداو بحاجة جديدة ان شاء الله تكون فالخير عليهم، يبداو قصة جديدة معاها bien sûr كيما بداو بالاولانيه. كنت شريت لهم حاجة شابه تانيك وما عندهمش بزاف، عندهم يا ربي 5 ans اللي شريته لهم برك، تاع ايلين عنده 3 ans 2 ans هكذاك، وتاع نورهان عنده 5 ans اللي شريته، يعني حاجات جدد واش ليكيديت ماشي قدم et tout. mais هاد المرة بدلت لهم موديل ما علاقاش كامل، كانت حباتو نورهان وقلت لها خمي مليح، خليت لها le temps هكا تخمم تخمم، و finalement elle a décidé في la fin شرات هادوك. وهذه هي. هنا قلت لكم غارديت هذا باش نحط فيه هادوك المطارح en attendant نحطو هنا vu que ما يجينيش، mais نخرجوا من ال chambre هادي حتولي chambre تاع مزيان، دوكا مزيان في عمرو عامين ونص، هذاك هو وقته باش يخرج شمبرتو وحده. هنا كانوا جاو شوفوا مونطاو لي، هذا هو الموديل اللي خيراتو نورهان، ال modèle style piano كانت حباتو، وخيرت la couleur un beige rosé. نتوما هنا ويبان beige clair، هو c'est un beige rosé جاي بزاف شباب anti-tache، يعني ما تخافوش كامل يطاشا ولا ما يصرى له والو. وهنايا كنت نديسيدي زعما واش ندير، واش راكم تعرفوا كي تكون chambre فارغة وتكونوا مع عبد كيما انا ما يحبش الدار اللي يسكنها القش، même chambre تاع بنات ما نحبهاش مغنشقه، وما نحبش ال meuble marron يا البنات، شحال نكره meuble marron. meuble marron c'est pas pour les chambres d'enfants، يكذب عليكم، ماشي الدراري صغار ديروا لهم meuble marron شغل تكبروهم، شغل c'est triste، طاقة سلبية. ما نكذبش عليكم، انا كي ندخل chambre نلقى فيها meuble marron pour moi c'est طاقة سلبية. كي تكون chambre à coucher pour les mariés demi mal، كيما انا ديالي جاية marron nacre فيها noir شوية شوية، mais كيما تكون marron زعما une fille ديولها marron non je trouve c'est moche pour moi voilà. هنا كانوا مونطاو لي تاني تاع مزيان، خيرت له في ال bleu nuit رايح هكذايا bleu roi l'essentiel بزاف شباب glacé كيف كيف anti-tache. حطيت له المطرح en attendant، كان مازال ما يعني مازال ما لحقنيش le lit ديالو، يعني ال matelas ديالو plutôt. هادي c'était le jour اللي جاو مونطاو لي. وهنايا كنت c'est bon المطرح شريتهولو، خليناه 6 سوايع، انا خليته ليلة كاملة وزقمت له، شريت له le tapis assorti مع يعني le lit ديالو، نحيت les cadres تاع les filles، علقت له un rideau beige en attendant نزيد نشري حاجة اخرى، و bien sûr نزيد ندير له les cache-rideaux. ما حبيتش نشريلو des trucs هكا فيه les dessins ميكيات، vu que هادية تولي خزانتو، هاد ال dressing يولي تاع مزيان. bon قلت لكم هاد المطارح من بعد نحيهم منا، mais en même temps باش ما يبداش يحلي في الخزاين parce que هو يحب يلعب بزاف les portes. قلت لكم حطيت له هذاك المسند اللي كان واحد تاع البنات باش هكا ما يخبطليش راسو، parce que تانيك عندي prise تانيك عند راسو. Mais درت لها هذاك le truc باش نكونداني له على l'électricité et tout. وهذا هو يعني الفرش خيرته له، خيرت له حاجة simple، un bleu nuit بال orange، و bien sûr la base تاع ديالو beige assorti مع le rideau، وحاجه شابه في ال coton. يعني ما تعرفوا اختكم ما تشريش n'importe quoi. كي نقول لكم انا نطول باش نشري حاجه، c'est vrai، بصح نهار اللي نشري حاجة bien. خصاتو la table de nuit، مازال ما لحقاتوش هو، vu que لازم ندير له une table de nuit باش تبان ال chambre معمره. وكما شفتوا هذوك الخزانة الصغيرة وهذيك la commode، دوك نحيهم كيف كيف، نرميهم، نليكيديهم يعني هكذايا. ومن هذاك ال côté نشيلو soit une commode تكون جديدة هكذايا simple، ولا plus tard ان شاء الله يدخل يقرا وليدي ويكبر ندير له un petit bureau، bien sûr هذه حاجة باينه. Mais عنده l'espace، الحمد لله عنده l'espace، يعني قسم يجي un autre lit، mais non، pour moi c'est bon، خلاص مزيان خلاص هكذا. نزيد له un petit يعني بيرو ونزيد له لوسمو و c'est bon. خصاتو تانيك la table de nuit تلحقوا، en tout cas كي تلحقوا راني نصور لكم. هنا c'était la chambre تاع البنات، voilà، table de nuit simple. حبيت لهم حاجة هكذا طالعه وتكون يعني نمشي في le thème تاع le beige. علقتهم هاد le cache-rideau le rose هدايا مع un rideau simple normal. شريت لهم هادوما les tapis لي جو هكذايا يعني عند رجلين، هادوما شوفوا بزاف شباب، هايل، moderne، حاجة جديدة في le marché شفتها، ما نكذبش عليكم ما تلاقيتهمش. هادوما شريتهم هنا في الحامس البنات، ولا غير هنايا في الحامس، même table de nuit هنا في الحامس. كيما هنا اللي نشوفوا، واش نقول لكم، à chaque fois les matelas ديالكم ديروا لهم protection، هادوما تاع الجلد، parce que والله غير حاجة مليحه. كيما انا شربت لي الحليب دفقاتو، جيت obligée نعاود نغسل لها فراشها، voilà. وهنايا اللي يجي le dressing ديالهم، dressing ديالهم normalement يجي كي قسنا لهم، bon كي قاسوا لي يجي 3 مترات على 2 مترات ونص، parce que عندهم هاد ال chambre كبيرة par rapport الاخر. وانا الحمد لله في داري عندي les plafonds تاعي عاليين، ماشي كيما دار لوسي اللي فوقي. يعني شوفوا انا داري في الوسط، ça n'a rien à voir معاهم كاعيتي، parce que les plafonds تاعنا جايين عاليين bien، معناتها يجي un dressing بزاف بزاف شباب، 3 مترات على وسمو، يعني يجي هايل. و en tout cas كي نديرو ان شاء الله راني نصور لكم en face. ندير لهم 3 cadres، راني كومونديتهم، ان شاء الله يلحقوني، simples et tout. والدخله ديالهم شوفوا شحال شابه، انا عندي دخله تاع داري شابه، يعني الوسمو ديالهم جاية مقوسه. نهار اخر ندير لهم une porte coulissante هكذا ان شاء الله. En tout cas mais الحمد لله عندي دخله تاع داري شابه، ماشي مغنجقه بالقش. ولا حد تسقسيني وين درتي le salon ديالك، انا le salon ان شاء الله plus tard bien sûr قلت لكم نبدل هذا le L ان شاء الله، يعني ان شاء الله يا ربي pour plus tard ان شاء الله، ولا ندير في، bon plus tard تفهموني واش راني حابة نقول لكم. Mais sinon pour l'instant جبتو هنا، هذا هو le grand salon كنت نقول لكم راهو مغلوق vide، يعني ما فيه والو، كانوا يلعبوا برك فيه دراري. Alors ديسيديت نجيبو لهنا. كيما ال congélateur هذا c'est bon ليكيديتو، la poussette جديدة مازال بال sachet كيف كيف ليكيديتها، معناتها راني حاطتها en attendant هنايا. علقت هادوما les deux rideaux، يعني هاد الصالون درت له البارح ال grand ménage، غسلت التواقي، كيما ديك الفاليزه تاع لوسي توك نطلعها له الفوق et tout. Mais voilà، هذا هو le salon ديالي، يعني شباب الحمد لله ما شاء الله، مخدوم بالطبع، يعني خدموه لي بزاف شباب et tout. وكان tout le temps، شوف نهار جيت عروسه يا البنات انا هكا كان، ماشي قال خدمته جديد ولا، يعني ما يحتاج même pas صبيغه et tout، الحمد لله يا ربي. وكان فارغ. انا je suis contre نهار كي قال لي عندنا salon et tout نجيب، كيما قلت لكم نهار اللي قال لي بلي عندنا un salon et tout، un salon يعني جيبو et tout. ما نكذبش عليكم انا ما نحبش قش قديم، ما نحبش نبدا بحاجة قديمه، دوها قاعدة من عندي. شوفوا تدخلوا دار جديدة تبداو بقش قديم تقعدوا في القديم. من الاخر انا داري شوفوا ما عمرتها بدوزان الناس، ما حطيت صالون تاع الناس يكون قديم في داري، non. قلت له يقعد فارغ 60 سنة وما ندخلش حاجة قديمة لداري. ما نكذبش عليكم انا ملي دخلت لداري كل حاجة جديدة فيه، الحمد لله يا ربي، وربي يدومها ان شاء الله علينا، وان شاء الله نقعد ديما في جديد. انا نحب نستنى، نصبر، نطم بالعقل وندير الحاجه. يعني انايا قش الناس ما دخلتوش في داري الحمد لله، وربي يشهد عليا ويشهدوا عليا الناس. ما نكذبش عليكم ما دخلتش للدار لقيت فيها حاجة قديمة قال لي هذه تاع دارنا ولا تاع اختي ولا، ما نكذبش عليكم. Malgré لوستي كانت تقول لي عندي un salon نعطيه لك et tout، انا non، ما نحبش القديم. نكذب عم كي يقولوا لي هذيك الكلمة نحير، اقسم بالله ونحير في الناس اللي يقبلوا يدخلوا حاجة قديمة لدارهم. ما فهمت كيفاش يخموا. ومن بعد يقول لك عندنا طاقة سلبيه، هما parce que سلبيين كما قال الواحد اوتوماتيك. والله العظيم الهضرة يتلفوها لك. ابداو بحاجة جديدة يا البنات، بالعقل بالعقل تشرو الحاجه، ماشي لازم من نهارك تعمري دارك، يكذب عليك. شوفوا الدار غوله كما يقولوا ناس الزمان، يعني قد ما تعمريها تقعد فارغه. وما تعمريش des صوالح ما عندكش علاقه، الدخلة تاع دارك. دارك ما تغنجقيهاش ب les meubles خرده. اشري حاجة بالطبع يا سيدي، ما تشريش، خليها فارغة وما تشريش. انا هكا je suis، عمروها غير بحاجه، un petit tapis يكون شباب، ما تشروش n'importe quoi. من بعد تقولوا باللي زعما soi-disant ما علاباليش انايا قش الناس وما علاباليش انايا. يا ودي نقول لكم من الاخر، دارك لقيتي حاجة جديدة اللهم بارك، ما لقيتيش ما تجيبيش. من الاخر ما تلقطيش من عند الناس ومن بعد تروحي تقولي الناس نتوما راكم عايشين بشي. الناس يكذب عليكم، هادوك اللي تصيبهم هما عايشين بدوزان الناس des années وساكتين و normal. يعني ان شاء الله تكونوا فهمتوا مقصودي البنات. يعني هنا شوفوا la vidéo عاودتها لكم برك باش نكمل نهضر لكم، ما خليهاش هكذا في الوسط، يعني في النص et tout. قلت لكم بالعقل بالعقل تتعمر الدار، بالعقل بالعقل تشروا الحاجه، وديروا حاجة قاعدة في راسكم انه الرزق على ربي ماشي على العبد. parce que شوفوا لو كان جا الرزق بيد العبد النفس وينحيوها لكم، ولحقنا لها في ايامات كورونا ولينا الاكسجين نشروه بالدراهم. يعني باش تشوفوا المعنى تاع النفس ينحيه لك العبد. والناس تحسد، شوفوا الناس غياره، الناس تشوفوا من الاخر اللي ما تحبكش ما تحبش ولادك، هذه معروفه. ماشي ما تحبكش انت وتقول لا لا تحب ولادي، mais بصح فهمتوا البنات، اللي ما تحبلكش الخير ما تحبش الخير لولادك. يحبوا يغيروا، ما تدخلوش n'importe lequel لداركم. انا دوكا شوفوا داري vu que راني نبدل et tout، معناتها راني نحي في les traces تاع عباد نحيتهم حياتي، ما نكذبش عليكم، supprimيتهم وتهنيت. ومن نهار supprimيتهم لقيت كما قال الراحة والرزق والحمد لله يا ربي. اما حاجة اخرى تجيب العقل، هذه هي n'importe quoi، soit من ال côté تاع الدراهم، الحديده، الرزق تاع ربي وما تحصيوش. العبد ما يقدرش يعرف واش راهو داير عبد في راسو باش يروح يقولوا انت ما عندكش وانت ما عندكش. انت ما على بالكش ما عندوش هذيك الحاجه، بصح ديري في بالك capable عنده حاجة ما خمنا هذيك الحاجة اللي راكي تشوف فيها انت. بالك حاجة كيما نقولوا par exemple ما باليش انايا حاجة طوموبيل، حاجة هكا، بالك عنده حاجة ما خير من طوموبيل، وبالك تموتي وما تقدريش ديريها انت برك. ما يهضرش، حنا on est من هذاك le genre تاع ما نهضروش وما نبينوش ونخلو كيما قال حنا الفعايل هما يبينوا ماشي الهضره. ما الهضرة من الناس من بكري تهضر والعام طويل. و à chaque fois نقولها لكم، كيما قال الواحد القافلة تسير والكلاب تنبح، هذه دوها من عندي قاعده. معناتها خلوا الناس يهضروا، خلوا الناس يخموا، نتوما سيروا في حياتكم وخلوهم هما من اللور يهضروا. البنات فهمتوني؟ كي تعاولوا تبدلوا حاجة ما تهضروش حتى تشروها وتحطوها. كي تحاولوا ديروا ماشي لازم كيما نقول لكم انا ماشي لازم تjustifiو للناس. عيشوا حياتكم، عيشوا لنفسكم، ما الناس خلوها تعسكم من البعيد وتشوف فيكم برك. وهما اصلا ديروا دوها من عندي ونقولها لكم ونضمن لكم بالعشرة باللي راهم متمنين يعيشوا حياتكم يا لو كان هكايا ساعه. وهذه هي البنات، ما بقى لي نقول لكم سلام.